السلام عليكم خاوتي خواتاتي، في فيديو جديد من سلسلة راكليطيات. Wait a minute. خاوتي، بعد ما دخلوا دراهم اليوتيوب راني سقمت لكم ال chambre. واليوم يا خاوتي جبت لكم شيكور تاع المكسيك. كاين ناس بزاف تعرف El Chapo، surtout من ال série اللي داروها عليه في نتفليكس. بصح كون نقول لكم باللي El Chapo ما يبانش مع وليدو au vidéo. So خاوتي، من دون اي مقدمات ما نطولوش عليكم، يلا نبداو. تبدا حكايتنا مع خواكين غوزمان لويرا، ولا كما يعطوا ولاد حومتو El Chapo. الانسان هذا مع شوية عرايه تاع ولاد حومتو خدموا cartel. ال cartel هذا يبيع ويشري المخدرات وسماوه سينالوا، على خاطرش حومتهم تاني واسمها سينالوا. المهم حبيبنا El Chapo كان متهلي في روحه، كان متزوج على الاقل 5 خطرات وعنده واحد ال 11 طفل هكذاك، هذول مكتوبين في livret de famille. ومن هذوك ال 11 طفل كاع كان عنده واحد الطفل واسمه اوفيديو، اللي هو بطل القصة تاعنا اليوم. اي اخونا اوفيديو هذا كي كان في عمره 5 سنين كان لازم يدخل المسيد باش يقرا، وفي زهرو باباه El Chapo في هذاك الوقت كان خاربها، السلاح، الزطله، الحرب، كان مقلب جدها، وزادوا دخلوه للحبس ومن بعد خلص رشوة باش هرب. يا ودي نقول لك خربها. اما العائلة ديسيدات باش تبدل اسم اوفيديو وتزور له الهوية تاعو باش يدخل يقرا normal، ما يصرى له حتى مشكل في المسيد. ويجوك العباد هذوك اللي يدو يجيبوا في الهضرة يفرشوا خونا اوفيديو باللي باباه هو الزعيم ديال كارتيل سينالوا. المهم خونا اوفيديو كان normal، كان يلعب مع دراري، مين داك يتضارب normal، شغل طفل صغير عادي. من النهار اللي تحلبوا فيه باللي هو وليد El Chapo هنا فسدت حياته. Déjà الحاجة الاولى ولاو ما يلعبوش معاه، تسمى ولا يدور وحده في المسيد وما عندوش صحاب، و même كي تكون كاينه رحله مدرسيه ما يدوهش معاهم، شغل direct في وجهه. قائمة تلاميذ الرحلة المدرسية: حميد قربوعة، حاضر. سفيان طالوشة، حاضر. كاكا قويدر، حاضر. حميد البولون، حاضر. اوفيديو. اوفيديو ما كاش بلاصة، اسمح حبيبي. وكاع العيب هذا اللي راه يصرى لخونا اوفيديو وهو خاطئه مسكين، ماشي الذنب تاعو même pas، خاطش باباه طاغية، هو واش راح يدير؟ هنا المدرسة ساهمت باش صنعت لنا شرير جديد. ايا كي كبر خونا اوفيديو قال لك علاه ما توليش انت في بلاصة باباك وتحكم الكارتيل تاع سينالوا انت وخاوتك برك، وهكاك الفاميليا هي اللي تحكم. ايا خونا اوفيديو هو وزوج خاوتو يولوا حاكمين سينالوا كارتيل، ويدخلوها زوطول زوطول زوطول، الغبرة الغبرة، اي حاجة تكلاسيها مع المخدرات خونا اوفيديو يبيعها. وفوق هذا الشيء كاع ولا يشري السلاح ويخبيه. السيد عنده les chars مخبيهم في انفاق تحت الارض، و tellement كان يحب يريح بزاف تحت الارض سماوه El Ratón، معناتها الفار. والانفاق هادو ماشي نافق كيما اللي راك تيماجيني فيهم تاع اودا وهادوك صوالح، يا ودي autoroute. السيد كان عنده انفاق من المكسيك الماريكان يجوز فيهم الغبرة، والغبره هذه كانوا يجيبوها من كولومبيا، يزيدوا لها شوية مكونات باش تزيد في الميزان ويبيعوها للماريكان. انا نقول لك داروا دراهم زبل. حتى جا واحد النهار كان مريح في امان الله، قال لهم علاش ما نخدموش السلعة تاعنا وحنا نبيعوها للناس، علاش نجيبو من عند الناس؟ والزونوج اللي يخدموا معاه ما فاهمين والو، يقولوا ايه برك، قالوا له ايه فيها، ويقلعوا يخدموا، صنعوا بيع صنعوا بيع صنعوا بيع. راني نقول لك الدراهم ما لقاوش وين يحطوهم، هبلوا بالدراهم صيبوا. وفي ظل هذوك الدراهم كاع اللي راهم يدخلوا فيهم وتلحق الكورونا يا حبيبي، والناس تولي تموت، الاكسجين ما كاش، le monde مخلط، تسمى ما كاش شكون يشري المخدرات تاع خونا اوفيديو، السوق راهو ميت. تحسبت لك خونا اوفيديو راح يحصل زعما؟ السيد دماغ شغالة مش بتنام. السيد هو وخاوتو بدلوا التجارة تاع المخدرات تاعهم وخدموا ماركة تاع بيرة سموها على باباهم، اللي باباهم في الاصل tendance في المكسيك، ويعاودوا يدخلوا دراهم شغل كلي راهم يبيعوا في الغبرة. بصح دوك تسقسيني راكليطه كيفاه قدروا يروجوا للبيره تاعهم، مع العلم انه المكسيك مكلاسيه الرابعة في العالم في تصنيع البيره، تسمى كاين بزاف ماركات قبلهم وكاين منافسه كحلة. سؤال مليح حبيبي، ما باش شكون mais سؤال مليح. بكل بساطة يا حبيبي اوفيديو عنده عصابة والماركات الاخرين ما عندهمش عصابة. هنا خونا الفار يدير لهم قانون على كاع الحوانات اللي يبيعوا البيره، يقول لهم ممنوع اي انسان يبيع البيره مور 11 تاع الليل، واللي يحكموه يبعثوه للسبيطار يداوي. وهذا هو المشكل الكبير في المكسيك، الناس كاع تخبطها دائما مور 11 تاع الليل، تسمى اي انسان يحب يخبطها لازم يروح يشري من البيره تاع حبيبنا. وفي ظل الدراهم الكبار اللي راهم يدخلوا من البيره تزيد تجي خوتهم تاني وتقول لهم حنا رانا نبيعوا. علاه ما نزيدوش ندخلوا في التجارة تاع الحوايج؟ وكيف كيف يخدموا حوايج ويبيعوهم بالسيف، نفس الحكاية تاع البيره. هنا راني نقول لك العصابة كبرت ودارت العط اكثر من اللي كي كان حاكمها إل تشابو اللي هو اصلا المؤسس. هنا الامريكان حست روحها كيما هذا خاوتي، شغل كيفاه انا حكمت إل تشابو باش نحبسكم، انتم زدتوا كبرتوا اكثر. اما اللي يروحوا يديروا قضية على اوفيديو ويتهموه باللي هو اللي راهو مغرق الامريكان بالغبره والزطله، ومع العلم انه كاينه عندهم الحق. ويقلع التخطيط كيف يحكموه، وبداو بالعقل بالعقل يسيو يعرفوا راهو يدور هذا السيد. ويجيك نهار 17 اكتوبر 2019، الجيش تاع المكسيك يتلقى اتصال من هذوك la police normal، هذوك اللي يدوروا على الديار. قالوا لهم باللي يا ودي رانا لقينا اوفيديو في واحد الدار. السيد مازال ما كوباش في التليفون ويصدموا للدار. الحرب، ال FBI تخلطت، يقول لك تقلبت. وزعما داروا فيديو باش يبينوا للشعب والامريكان باللي يا ودي رانا حكمناه هاد السيد، ما يخلعكمش كاع. المفيد حكموه وداوه للحبس. هما مع اللي داوه للحبس ويلحق الخبر للعصابه باللي يا ودي راهم حكموا ال boss. هنا يا خاوتي تشوف الحرب العالمية الثالثة live قدامك. راني نقول لك تقول ال mission الاخرى تاع GTA San Andreas. الرصاص، les chars، حرقوا الكرارس، حرقوا المطارات، زدموا للحبس، خرجوا الناس اللي كانوا في الحبس، طردقوا les commissariats. انا نقول لك المكسيك ولات تشبه les films تاع الزومبي، حتى الناس اللي عايشين في الامريكان ولاو يخافوا على روحهم. Mexico, listen, that ain't us. That we ain't really got it. We just the public. We just normal people. We don't know what's going on, Mexico. We ain't El Chapo. El Grande El Chapo. We don't have not nada. Nada. Y'all making me talk Spanish. Nor no comprende El Chapo son, nor gordo, nor his El Nino. Leave El Chapo's El Nino alone. Yo. هنا الرئيس تاع المكسيك كي شافها تخلطت عليه وقوات عليه la pression، قال لك يا ودي c'est bon، دوك نطلق لكم اوفيديو. وكي طلقوه راح صرح للصحافه، قال لهم يا ودي انا كنت خايف على الشعب، انا العصابة تاعو ما تخلعنيش كاع. تشاش خاوتي ولا غير تشاش. امور ما طلقوه، العصابة قالت لك يا ودي مازال ما شبعناش، راحوا direct قتلوا الضابط المسؤول اللي يحكم اوفيديو. تحسبت لك خلاص الحكاية واقع؟ لا لا. مور الحرب هذه يزيد يخرج groupe واحد اخر تاع عباد عرايه وسموه خاليسكو. ال groupe هذا contre الدوله، قال لك كيفاه دولة complète ما تقدرش لبنادم واحد؟ تسمى احنا رانا contre ها من الاخر. ويقلعوا يقتلوا في la police، ومن بعد غير يكملوا مع la police يزيدوا يدوروا الاوفيديو وخاوتو، يقول لك يا ودي même هادو نقتلوهم، هادو ما يخلعوناش كاع. المكسيك يا خاوتي تحسها حومه صغيره، كل خطره يجي بنادم يدير كراعو فيها. المهم الحكاية بردت شويه، انتيك المكسيك بدات تعاود تولي للحياة العاديه. ويلحق جونفي 2023 وتبدا الدور هضره في الحومه تاع المكسيك باللي جو بايدن رئيس تاع الامريكان راهو جاي للمكسيك. هنا الرئيس تاع المكسيك باش ما يبانش فرشه قدام جو بايدن وباش ما يشدوش عليه اتو يا ودي قال لك حكم اوفيديو عاود طلقوا، واش راح دار؟ عاود حكم اوفيديو ودخلوا للحبس. mais هو tellement حمار ما دارش حسابه باللي العصابة راح تخلطها اكثر من الخطرة الاولى ويزيد يبان فرشه اكثر من الخطرة اللي فاتت، وتزيد تقلع ال mission الاخرى تاع GTA San Andreas. وشنو هاد الخطرة؟ ضربها fois deux. هذا كاع باش يبان خشين قدام جو بايدن، راح خسر بلاد complet، بلاد complète حرقت غير على جال بنادم. المهم خاوتي هنا رانا لحقنا la fin تاع الفيديو، طردقوا لنا ال like، طغاو بالدعم، قلبوها، نسحقكم اكثر من العصابة ديال اوفيديو. نتلاقاو في فيديو جديد. معليش السيد راح و normal لازم نجيبو واحد كيما هو ولا خير منه. يروح الرئيس تاع البرصا بارطوميو يجيب لك انسان يمه ما تعرفوش اللي هو ارنستو فالفيردي.